يقوم الثوره وينتهون اليها. لوجه هذا باش نحصن حزبنا اولا من المواقف الممكن الانطباعيه، ونحصن حزبنا من التبعيه ومن ممكن يعني الانسياب في مواقف تظهر في الوقت الزمني المحدد انها يمكن تخدم الثوره، لكن تظهر فيما بعد انها تؤدي الى الثوره. ونحن نعرف في تاريخ الحركات السياسيه ساعه مواقف يساريه متطرفه تلقاها تخدم اليمين والعكس. هذاك علاش المساله احنا اليوم راهو في تحدي اساسي، ويجب ان ادعو كل المخالفين في الوطن الجمهوري يلزمهم يعرفوا تاريخ الحركه السياسيه في تونس من عام 63 وانت ماشي، يعرفوا المدارس السياسيه اللي قامت، ما هي المواقف السياسيه اللي تعملت. هذا تاريخ الحركه السياسيه في تونس يلزم يكون منشط اساسي للدراسه والتدريس. يلزمنا نقراو ايضا التجارب الشعوب الاخرى، يلزمنا نفهموا ما هي الكتابات نتاع الفلاسفه والمفكرين السياسيين للمراحل الانتقاليه. هذا راهو ضروري. تحصين المؤتمر يمر عبر هذا، عبر نقله يقع اجراءها من النضال السياسي البحت الى القياده السياسيه القادره كما قلت على التحليل. وهذه هي النقطه الثانيه اللي نركز عليها في مواصفات المؤتمر. المؤتمر يجب يكون عنده ثقافه سياسيه، ويجب يكون عنده وعي، ويجب ان عنده قدره وادوات تحليل حتى نحصن هذا الحزب. وهذاك علاش احنا كنا في السابق يمكن 5 ولا 10 من الناس كان كل واحد منا مدرسه. اليوم عندنا برشا منظمين وعلينا واجب فعلا نقل كل هذه الروح هذه لهم، وهذا لا يكون الا فعلا بمساله جعلهم يكون لهم ثقافه سياسيه. لواش الثقافه السياسيه؟ لان عندها هدف ليس فقط تشخيص ما هي استحقاقات الثوره، لكن يجب يكون عندنا القدره على تاطير الجماهير. راهو اليوم في عصر فتحت فيه كل القنوات وكل الديمقراطيه وكل معناتها جماهير الشعب يلزمها التأطير. وانتم تلاحظوا اليوم كنا في عهد السابق كان تصحر سياسي، اليوم ولا الناس الكل تحكي سياسه، لكن الى حد الان تو ما فهمنا اللي يلزم اي حزب قوته تجي فيه قدره على تأطير الجماهير. مثلا خذوا حركه النهضه منتشره لكن غير قادره على تأطير الجماهير، وريناه كل يوم نراه تجرب تأطر الجماهير في الجوامع في المستوى الديني، اما التأطير السياسي هذا ما زال مطروح. وهذه راهي مهمه وطنيه لتحسين الثوره. وهذا علاش يلزمنا احنا كما كنا سباقين في مقاومه الديكتاتوريه يلزمنا نعرفوا ان احدى استحقاقات الثوره هو يلزمنا يكون عندنا الوعي، وهذا الوعي نستطيع ان ننشره في الجماهير حتى نقدر على تأطيرها وترشيدها وحشد كل القوى للثوره. السلوك زاد المؤتمرين يلزم العضو في المؤتمر يلزم تكون اولا عنده الشجاعه والتضحيه. هذه راهي من الخصال الاساسيه. احنا كي كنا في السابق كنا نتحرك وارواحنا وارزاقنا وعائلاتنا كلنا كانت في كف عفريت. كنا في كف عفريت وكنا في الداخل خاصه في الداخل كنا نتلقى في الضربات اليوميه، ورغم ذلك كنا شجعان وكنا نموت ولا نتخلى عن مبادئنا. وهذه راهي شجاعه، واحنا يلزمنا الروح هذه نحافظ عليها. ما هواش وخاصه في عهد الثوره ما احناش في وارد المغانم، احنا في وارد التضحيه. تقاسم التضحيه اليوم يلزمنا، وبالتالي هذه خصله من خصال المناظر المؤتمر. وايضا وهذا يتطلب ايضا التعالي عن الصغائر. راهو مساله اساسيه. التعالي عن الصغائر هي الحسابات الضيقه، هي محاوله التموقع، هي محاوله افتكاك، هي محاوله البروز بالدوس على الرفيق وعلى المناظر الاخر. يعني هذا يلزم نتعالوا عليه، وهذه بالطريقه هذه نستطيع ان نبشر بحزب. احنا اليوم نقول ما زلنا في مرحله تاسيس، وبالتالي التاسيس يكون على قواعد صحيحه. وهذه القواعد انا في تقديري ما نحبش نتوسع اكثر، هذه 3 اشياء اللي لازم توفر في المؤتمر: الانحياز للثوره، القدره وله الوعي السياسي على القدره على التشخيص وتأطير الجماهير،
وثالث حاجه لازم يكون عنده الشجاعه والتضحيه والتعالي عن الصغار. هذوما ثلاثه خصال، هذه هي اللي تبني الحزب، وهي اللي مش تحقق الانتشار. وهالمياه اللي عندنا اليوم مش يوليو 100,000 وقت اللي يتمسكوا بهذا. انا متاكد اللي الناس جاوا وضاحين وجاوا معناتها باش يكونوا المؤتمر الجهوي ومش ينتخبوا المكتب الجهوي. هذه عندها معام سنه، لان المؤتمر باش يكون لمده سنه والهيكل مش لمده سنه، عليهم ان يثبتوا ذلك. يثبتوا ذلك. وان شاء الله المؤتمر بتاع الحزب اللي مش يتعمل مش يكون على الاسس هذه. يلزمكم تختاروا وتساعدوا الناس اللي فعلا عندها الخصال هذه مهما كان، لان الخصال هذه هي اللي تحصن الحزب من كل الانحرافات. من كل الانحرافات. انا معناتها من حبس يتوسع هذا رجائي هذا الامر هذا يبدا واضح، وانا شخصيا سادافع عنه بكل ما اوتيت، ويلزمنا نعمل كل الاليات في سبيل تجسيده، لان هذه الطريقه الوحيده لبناء هذا الحزب. وشكرا لكم. سمير منور. بسم الله الرحمن الرحيم. صحة شريبتكم جميعا. أنا نحب نعبر قبل كل شيء على فخري واعتزازي بوجودي بين أبناء المؤتمر في بنزرت اللي كنوا لهم كل الاحترام وكل المحبة، لأننا نعرف مدى تجذرهم في مبادئ المؤتمر ومدى حبهم لبلدهم.